الو. الو. عيني. وينك؟ كنت يم صاحبي. كذاب. اي كذاب. اي كنت يم بنات مو؟ لا، ما كنت يم بنات. لا، كنت تحكي ويا بنات. اي، كنت احكي ويا بنات. وليش تحكي ويا بنات؟ لان دا احكي ويا بنات. اي، يعني انت ما تحبني، كذاب. لا، احبك. لا، ما تحبني. اي، ما احبك. ها، يعني ما تحبني. اي، ما احبك. لا، شنو تقول احبك؟ يعني احبك. لا، ما تحبني. لا، احبك. لا، كذاب، ما تحبني. اي، ما احبك. okay، لا تكون يروح بطريقة احسن، انت واحد كذاب وخاين وابو بنات. okay، ما يخالف. يعني تعاوف. اي، انت مو كنت متعاوف. انت مو تحبني. اي، احبك. بالنسبة هاي الكاتبة: جلست عند البحر فشكوت له همي، وعندما شكوت له همي البحر انفجر. لا، ما انفجر البحر، هذا حوت ماكل سمكة، ماكله فلافل، فصار بمغص وضرط بوجهك، والمي جا عليك حتى تسبحين، يا صالك 8 جمع مسابحة يا ام الوسخ اتبتس. وبكل سلاسة، ايش بيهمك ام باطن نتن؟ كل عراقي شريف صايرة بيها السالفه، كل عراقي شريف وبكل سلاسه. لا احد يقول لي ما صايرة بيه. خوش، تعرفون انه انتم تنامون، يقول لكم تقعدون الصبح، عندنا شغله مهمه، نريد نطلع بال7 الصبح، يقعدوكم اهلكم، يلا قوم من النوم، انت تقوم تكعن، تقول 5 دقائق خليني انام وارجع اقوم. هاي ال5 دقائق راح تحلم انه انت بدلت وسبحت وتريقت وكنكت وجاوبت وفتحت وسديت ورحت شغلتك كملتها وتزوجت وخلفت، وكل هذا ب5 دقائق بس. تالي متالي تسمع صوت صارت بال7 ودوس كم اتبسس اتبسس وقابوك بدل النوم، تتفاجئ انه كل شيء ما صار بيك، كل شيء ما مسوي انت بهذا كله، وتروح شغلك كالكلب، ككلب البحر، كالخنزير يا. طبعا اشتركت بسلفة ام القرعة، ورطوني بيها، ما يخافون الله، ما يخافون الله، ورطوني بيها وطبيت بيها. قلت يا رب استلمها، و6 سنين ميلادية وهجرية وانا ما بستلم السلفة، ابد ما بستلمها، شعري تخربط وانا بستلمها. ورحت على حبيبتي، قلت لها: حبيبتي، صبري علي استلم السلفة ونتزوج، بس تستلم الفلوس. حبيبتي تزوجت، خلفت طفل، وهذا الطفل كبر. طب انا بستلفها، استلمها، وانا ما استلمتها. طبعا انا ما بعترض على كل شيء، على كل شيء ما بعترض. نعم، عادي عادي، كل شيء عادي عادي، بس ما تفشون السلفه وانا بعدني ما بستلم، مو عيب؟ مو عيب؟ ادري تفرشوها وانا ما بستلمها، ليش؟ مو بشر؟ ما حسبت حسابي انا، العالم الاصبع ما بي اصبع، الكم السهم ما بي سهم. حسبي الله، انتحر؟ لا والله انتحر، اشب باطي وانتحر. يمكن فيروس كورونا.